السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أشرح حضارة الدلهي الهند. تمام. وبنهاية المقطع راح نقول شنو هي السلبيات، شنو هي الإيجابيات، شلون ممكن تستعمل الدلهي، بأي وقت ممكن تلعبها. يعني الاحتراف بيها، تمام، المبتدئين بيها. هذا المقطع راح يفيد الكل. تمام. المحترف هم راح يحتاج شوية ملاحظات. أول مرة يجربها هم راح يحتاج شلون يعرف يلعب بيها. طبعا نصيحة لكل شخص: هاي اللعبة بالذات ايش قد ما تخسر بيها لا تضوج منها، لأن كل ما راح تخسر راح تعرف شنو سبب خسارتك. تمام. فمو معناته انه خسرت هذا هو تعوف اللعبة وبعد ما تلعبها وشي. لا بالعكس، ترى كلش حلوة كلش حلوة وعالم مفتوح. يعني كل ما تتعلم امور تحب تتعلم بعد. فهسه راح نفوت بالشرح، يمكن انا طولت عليكم. تمام. اول شي راح تحتاج تبنيه بهاي الحضارة هو الموسك. أول ما تبدي تحول عمالك كلهم هنا على الخشب، كلهم ستتهم، ومن هنا يطلعون على الذهب، يعني هاي ثابتة. تمام. راح تجي تبني الموسك. شنو الفكرة وليش تبني الموسك وليش بحد؟ الحد هذا اللي موجود مال الموسك هذا أي شيء داخل الحد مالته راح يسرع كل شيء بيه، سواء كان تطويرات سواء كان إخراج، أيا كان. تمام. هذا شلون راح تحتاجه؟ بنيته هسه أنت هنا. هاي الحضارة تعتمد على السكولر. السكولر هنا نفس الشيخ، نفس الإمام، باقي الحضارة نفس البريليت اللي موجود بحضارة الرومان. بس يعني هذا ما يشتغل شغل البريليت، البريليت شغله يختلف. تمام. هذا هنا شنو يسوي؟ هذا هنا راح يسرع لك كل شيء، وانت اصلا راح تحتاج تطلع منه كميات. مثل ما تشوف هسه هنا 1 من 5. نجي نشرح على ايجات، وبالنهاية يعني ورا ما نخلص نطفي الشيت حتى نقدر نطلع الاوقات الحقيقية. لان هسه مثل ما تشوف ما يطلع الوقت حقيقي، اي شيء راح ادوس عليه مباشرة راح يبدي. تجي هنا على التطويرات. التطويرات اللي تحتاجها ما راح تختارها انت طبعا، راح اقول لك اياها اني. ليش؟ لان انا اعرف والعب اللعبه وانت مبتدئ ولا انت محترف استفاد. تمام. هنا الفكره شنو؟ الفكره عندك اثنين، اللي هو هذا الميليتري لاند مارك، اللي هو هذا الثاني. هذا اللي راح تحتاجه. تمام. باللعب. ليش راح تحتاجه؟ هذا راح يسوي لك ديسكاونت على السكولر. يعني هم راح انبي حد طبعا حال حال هذا ما راح تجي تبنيه هنا، او تبني باي مكان انت تحب، يعني حسب وين انت مكانك بالخريطة او شلون لعبك او شلون بنائك. هذا راح يخفض لك السكولر. هنا مثل ما تشوف هنا دا يطلع لك ب80، هنا دا يطلع لك ب135. طبعا هو خلينا نبني لنا كم هاوس على مود نقدر نشرح براحتنا، لأن راح نحتاج نطلع سكولر. تمام. هذا السكولر انت اول ما تبدي راح تبدي تطلع تجيبهم هنا وتجيبهم هنا، تخليهم يعني تترس هذا وتترس هذا. ليش؟ هذا راح يسرع لك ابحاث هنا اللي راح تحتاجها واللي راح تكون ضرورية، اللي هو السكولر. تمام. نكمل تطوير الايجات واحدة بعد واحدة. تمام. حتى نقدر نعلمك شلون تختار، ونقدر نفهمك شنو ممكن يسوي السكولر. تمام. طبعا هو يسوي الشغل عادي مال البقية، انه ياخذ سيكرت سايت وياخذ الريليك حاله حال باقي الحضارات. تمام. هسه نجعل تطويره اللي بعدها. طبعا حضارة الدلهي حضارة كلش قوية، بس يحتاج تخلي بالك وياي بالمقطع. تمام. هنا عندك اثنين. عندك هذا ال compound of the defender. طبعا أنا الانجلوزي مالتي مو كلش قوي، بس اقدر اوصل لك فكرة. فهسه excuse moi، خلينا نكمل الشرح. عندك هذا يعني يقوي لك الدفاعات، مثل ما نقول البيوت مالتك، يقوي دلهي بصورة عامة. تمام. ويزيد لك اياها 20%. بس انت راح تحتاجه في حال انت مثلا مقابلك دا يهجم عليك بصورة قوية، يعني دا يظل يسوي ضغط يسوي ضغط يسوي ضغط، لان دلهي كلها من تشوفها تحاول تضغط عليها من البداية. وراح اقول لك ليش بنهاية المقطع. بس انت ما راح تاخذ هذا طبعا، لان انت ما ناوي انه تخليهم يرشون عليك وتعوفهم براحتهم. تحاول انه تسرع بيك ما بيك، فراح تختار الهاوس اوف ليرنج. طبعا هذا اختيار اساسي. اساسي اي لاعب سواء كان محترف سواء كان مبتدئ راح يختار هذا الاختيار. ليش راح يختار هذا الاختيار بالذات؟ هذا الاختيار راح تكون بالتطويرات كلها اللي راح تحتاجها انت بهاي الحضارة، التطويرات المهمة الضرورية. تمام. هسه مثل ما تشوف طلعت لنا هنا التطويرات.
هذني كلش ضروري نحتاجن بهاي الحضارة. انت مثل ما تشوف هنا يقوي لك الهاوس، تمام، الجانجرو سواء كلها 50% الهيلث مالتها. هنا يقوي لك مال هذول اللي عندك الموسكس، تمام. هنا اللي هي اهم تطويره يزيد لك الموفمنت مال الاليفنت 10%. هاي كلش يعني تفيدك، يعني يصير لك الفيل اسرع 10%، لان الفيل كلش بطيء بس صوته حلو، تمام. وعندك هاي هنا تقوي لك المانيت ارم، تمام. عندك هاي هنا تزيد لك الفيليجر، وعندك هاي هنا تزيد لك الرينج مع الارشر او الكروس بو، زيده يعني 0.5. هنا الارقام لا تشوفها قليله بس هي كلش مفيده، يعني هي هاي اللعبه عامه، تمام. هسه هاي من ناحيه الايج الثالث، هاي من ناحيه الايج الثاني، تمام. يبقى عندك الايج الرابع، والايج الرابع طبعا انت هم راح تختاره بكيفك. والله انا عاجبني اجرب هذا، والله عاجبني اجرب هذا، جربه ويا البوت من الطب جيم. اتذكر ابو الدراريك ايش قال لك، يعني هي هاي راح تكون ضروريه كلش، تمام. هذا كلامي ذهب، استغلوني اليوم، حطوني لايك، سووا لي شير، سووا لي سبسكرايب، لان انا دا افيدكم، تمام. عندك هنا اثنين، انت اختاريت هنا مثل ما نقول اختاريت هنا ايكونومي، جيت هنا اختاريت تكنولوجي. هنا ما تكملها انه انت تاخذ تكنولوجي، لا لا، هاي ما تسويها. هاي اللي تسوي لك اياها انه تخلي الفيليجر، تمام، يزيدوا لك الفود 12% على قد دقيقة، ويزيدوا لك الذهب، يعني يزيد لك الارقام من ناحية ملحوظة. بس هنا تختلف. ليش هنا تختلف؟ هاي اللي يلعب دلهي اصلا هو يستعملها. هاي البناية كلش ضرورية. هاي شنو تسوي لك اياه؟ هاي تطلع لك الاليفنت يكون بيده بندقية مثل ما اتفقنا، عكس الاليفنت اللي يطلع عندك العادي. وهو هذا اللي راح نختاره. طبعا هي تتحمل 4 سكولر. هاي راح نحاول نبنيها بمكان انه ممكن نحافظ عليه، لان هم من راح يهجمون عليك اول شيء راح يستهدفوا هي هاي البناية، تمام. احنا راح نبنيها هنا وماكو احد، بس راح نبنيها هنا احنا بكل الحالات، تمام. بس خلينا نتلاحق لها لان راح نطلع فيها على السريع. تعال هنا انت يد فيل يد جميل. راح نطلع سكولر بالعدد اللي نحتاجه. هاي التطويرة هم راح نحتاجها، وهم راح اقول لك ليش. هسه راح نجي نبني هنا البنايات اللي نحتاجها، تمام. عندنا سكولر عدد كافي، لا والله خلينا نطلع بعد سكولر، عدد لا بأس به هذا، تمام. مثل ما تشوفون هسه هاي البنايات اذا اجي اريد اخلي بيها سكولر ما راح يصير. السكولر راح يصير هنا، السكولر راح يصير هنا، السكولر راح يصير هنا، هنا ما راح يصير. ايش راح نحتاج؟ انت طبعا ما تقدر تجي تطور ذني كلهن تطويره واحده. ليش ما راح تقدر تطورهن؟ هاي شغله. ليش ما راح تقدر تطورهن؟ لان هذني ارقام خياليه. فراح تطوره اول شيء راح تطور هاي، مثل ما راح تجي تشوف هسه هذا هنا ما يصير. حنطور هاي، صار السكولر هنا. بس هاي راح اخليها يعني وانا مشغل تشيت بس على قد الشرح، بعدها راح اطفي، تمام. هسه راح نفهمك. راح نطفي التشيت. هاي شنو بدنا نكتب عربي؟ هنا طفى التشيت. هسه الارقام راح تبين، كلها راح تبين. هسه نجي نشوف هنا. هاي تطويرات 14 دقيقة، تمام. انت طبعا ما راح تدوسه. من تستعمل الدلهي وتبني هذا، اول شيء تبدا تطورها هي هاي، انه ممكن تخلي هنا سكولر. هسه راح نخلي احنا سكولر بكل مكان بهن، تمام. ضروري انه تبدا بالتطويرات. ليش راح تبدا بالتطويرات؟ لان يا محفوظ البقاء والسلامه الدلهي تطويراتهم مجانيه. اي نعم، تطويرات مجانيه من ناحيه كل شيء، من ناحيه بلاك سميث، تمام، من ناحيه اليونيفرسيتي هنا اسمها مدرسه، تمام، من ناحيه الموسك اللي راح تبني، ومع الايج الثاني هذا الدوم اوف فيث. كل التطويرات تكون مجانية، حتى هاي الهاوس اوف ليرنج كلها مجانية. بس شنو المشكلة؟ المشكلة انه هي تاخذ وقت. انت هنا ما تقدر تخلي سكولر هنا. شو تسوي؟ اول شيء اختار اللي يفيدك. شلون تختار اللي يفيدك؟ انت متوجه باقتصاد من البداية، انه شفت جماعتك ممكن يدافعوا لك دفاع قوي، اختار مال فيليجر، خلي يزيد لك اياهم، تمام. الكيرنج مالتهم يزيد 10%، انه الحمل. ها اختار هاي. لا والله انت ناوي انه تستعمل ارشر، تمام، او كروس بو من البداية، اختار هاي. لا انت يعني حاب انه تلعب مثل ما نقول الراش كاسل، مو العفو، مو الراش كاسل، فاست كاسل،
انه انت مباشرة توصل كسر وتوصل اخير شيء امبريال على مود تطلع الاليفنت اللي هو هذا، بس شكله كلش حلو الاليفنت. تمام، استعمل هاي. فانت التطوير اختارها حسب الشيء اللي تريده. ليش؟ راح تقول هن كلهم مجانيات. اي وياك اني، بس المشكله انه كل تطويرات تاخذ لها دقيقتين وشويه، هاي تاخذ لها دقيقه والله، هاي تاخذ لها 3 دقائق، هاي تاخذ لها 2، هاي 3. انت ما راح تقدر تلحق، يعني هذين مجموعهم تقريبا يصير بال 25 دقيقه. فانت هل يا ترى 25 دقيقه انت ملحق يعني واصل مثلا دقيقه صفر للايج الثالث؟ لا، هم يفد معدي لك من الجيم 15 16 دقيقه 17. ليش؟ لان انت مو احمد داركي، انا اقدر اسويها ب 11 ب 12، انت يجوز تسويها ب 15 16، واحتمال تقدر تغلبني بعد ما تباع الشرح هذا. شوف شلون اسوي لك واحد تباع الشروحات مالاتي. المهم نكمل شرحنا. كل شيء عندهم من تطويره مجاني، وعندهم هم سلبيات وعندهم ايجابيات راح نشرحها بالنهايه. هاي البنايه مباشره. هسه اذا تجي تشوف هنا الفيل راح يطلع عندي بش قد؟ راح يطلع عندي ب3 دقائق و20 ثانيه. راح نلغيه طبعا، ما راح نخليه يطلع، راح نجيبهم هم ذولي 4 هذول 5، انت رجع زايد عليهم. هسه هنا اذا تجي تشوف راح يقوم يطلع لك الفيل بدقيقه واثنين، يعني فرق من السما للقاع على 4 سكولر اللي انت اصلا راح تطلع بالجيم منهم وهوايه. تمام. هسه هم راح نرجع نوقفه. تمام، راح نجي ندرس هذا المكان ضروري، راح نجي ندرس هذا همين. انا مود اشوفكم فكره منه. هنا هسه الاوقات قامت تقل عندي، هذا بدل ما كان يصير 14 دقيقه صار لي هسه شقد؟ صار لي هسه 5. هذا صار دقيقة، هذا صار 50 ثانية، هذا صار دقيقتين. تمام، يعني مثل ما تشوف كل ما تخلي سكولر بمكان انت راح تقلل وقت. تمام، مثل ما تشوف هذا ما له علاقة، بس البناية اللي يصير بها سكولر. هسه نكمل. هذا هنا هسه عندك هذا يطلع ب8 ثواني السبيرمان. سبيرمان طبعا فائدته فائدة. اذا تجي طلع السكولر من هنا، هسه هنا بش قدر حيقوم يطلع لك ب15. يعني تقريبا مو في اثنين يعني تقل، لا بس يسوي لك فرق. يسوي لك فرق انه انت السكولر من تخليه هنا واعداد عندك هوايه. تمام، مال بيوت راح يقوم يطلع لك بسرعه اسرع. يعني مثلا هذا عندك الفيل يطلع ب 30 ثانيه. اذا تجي هنا هذا اذا تريد يعني بسرعه تخليه يطلع، تدوس حرف الاف وتدوس كليك يسرى راح يطلع بسرعه. هنا هسه مثل ما تشوف قام يطلع بدقيقه، فهنا يسوي لك فرق عملاق. هسه راح نحكي عن المميزات، يعني نبدي ندخل وياكم بالمميزات وشنو الاشياء اللي لازم تسويها بهذا الجيم، شلون تستعمل دلهي. خوش بصورة مثل ما نقول يعني ممتازة أو جيدة. الدلهي لازم يصير عندك اطلاع كامل على الخريطة. شلون يصير عندك اطلاع كامل على الخريطة؟ تجيب هذا الوحش السكاوت تدزه تروح تشوف تستكشف. أول شيء تدور السيكرت سايت. الدلهي هنا يحتاجون السيكرت سايت. ليش؟ لأن نعطيهم جولد. هسه هذا راح ندزه هنا لحد ما نكمل شرحنا. تمام، ينطيهم جولد، فضروري كلش انه انت تجي تاخذ السيكرت سايتات. هنا عندك انواع مال فيلة، عندك هذا الفيل، عندك هذا الفيل، عندك هذا الفيل همين. تمام، هذا الفيل شوي راح ياخذ لنا وقت بس مو مشكلة. نكمل على البلاك سميث. البلاك سميث طبعا انت تطويراته راح تطورهن كلهن. شلون راح تطورهن كلهن او ممكن بسرعة؟ هاي خطة يستعملوها هذول المحترفين. ما يبني بلاك سميث واحد، يبني 2. او اذا تقدر مثلا تلحق وشفت جماعتك انه هم لازمين الجيم وراح يعتمدون عليك، مثل الجيم اللي شفتوه بال80 انه بقوا هم مطلعين جيوش وما طوروا وذبوا مثل ما نقول حيلهم بالجيم على امل اني اطور بسرعه. طورت انا بسرعه وصلت ايج رابع مباشره سيطرت على الخريطه. طبعا ما يقدر يسوي لك شيء، انه اذا انت ايج رابع ومطلع جيش صعب تصير عليه وهو ايج ثالث. لازم يطور، لازم يخسر موارده، ولازم يرجع يطور الجنود مالاته اللي هم طالعين، بس ما يطورون كلهم هي بضغطه واحده، بس قصد يراد له وقت. تمام، فدائما صير سريع. اذا شفت جماعتك هم اللي دا يدافعون وباقين عيش ثاني وعيش ثالث، صير سريع بالعيج الرابع، بيك ما بيك. تمام، هاي من ناحية هذا البلاك سميث. من ناحية المدرسة أو اليونيفرسيتي، هم مثل ما شفت تطويراتها كلها 5 دقائق 7 دقائق. دخيلك ربي لأني هواي ياخذن وقت هواي. هسه ايش قد تتحمل هاي؟ تتحمل 20 واحد. فاحنا راح نجيبهم كلهم طبعا. تمام، حنخليهم كلهم هنا. يعني احنا راح نحتاج مثل ما قلت لكم راح نحتاج هواية هنا. كلكم تعالوا هنا حتى نشوف الأوقات ايش قد تصير.
هسه هنا صارت 3 دقائق ورا 20 سكولر، 3 دقائق، 3 دقائق، دقيقة، دقيقتين. هاي طبعا هي غالية، كلش غالية، انه سعرها اتذكر ب1000 ذهب. تمام. انت هنا تقدر تطورهم بصورة مجانية، بس شنو المشكلة؟ المشكلة عندك انه هي راح تصير وقت بيها بس. هاي. فهاي من ناحية حضارة الدلهي. ليش قلت لك لازم تاخذ هذا راح يعطيك جولد. الجولد اللي يعطيك اياه الدلهي تمام اعلى من بقية كل الحضارات من تاخذ السيكرت سايت. تمام. فضروري كلش انه تاخذ السيكرت سايت اذا انت دلهي، ويصير عندك اطلاع كامل على الخريطة على مود تندلهن، تندل مداخلهن، تندل مخارجهن. فراح اشرح لكم هسه يعني مثل ما نقول نبذة كاملة على الدلهي من ناحية ايجابيات ومن ناحية سلبيات. كل التطويرات مال دلهي تكلف، بس شو تكلفك؟ وقت، مو موارد، وقت. تمام. توفر لك انت يعني هواي امور. شلون توفر لك؟ توفر لك ذهب، توفر لك خشب، توفر لك فود. انت تطويرات قلنا مجانا. تمام. على المدى الطويل الدلهي حضارة كلش قوية، لان عندها الفيلة، وهذول الفيلة للمعلومة اذا ناسي اقول لكم راح اقول لكم، بس انا تبقيها النهاية، بس هم ما دام صاروا قدامي هذول الحلوين. هذا الفيل اللي يطلع لك من هنا اللي بصورة مجانية مثل ما اتفقنا، هذا شايب بيده بندقية، هذا يصير كلش قوي. طبعا الفيل انت ما يحتاج انه تجي ها والله هذول جيش اطب نصهم، لا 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 لا، استعملهم مثل ما نقول هاي، ضل بعيد بعيد عليهم، هذا عادي راح يضربون فوق ذول الفوق. هذا بيده سبيرمان مثل ما تشوف، يعني يدش بيهم هاي، هذا ضروري يصير قريب. هذا بيده حاليا ارشر يعني قوس، بس من راح تيجي الطاولة طبعا هنا راح يصير بيده كروسبو هم من قوي. شنو المميز بالفيلة؟ انت هنا ما راح تجي تحتاج رام، ولا راح تحتاج ترابل شيء، ولا راح تحتاج المدفع، لان كلهم ما راح تحتاجه. هو اصلا الفيل يفلش لك حائط ويطب جوه. لا تدير بال. طبعا هجوم الفيلة هجوم كلش قوي، هجوم كاسح، انت ممكن تصدى له، بس كون انت مصدي له. مثلا انت عندك جيش، هو عنده جيش، اثنيناتكم جيوشكم جرارة. تمام. تبقى بعد على التكتيك مالتكم وشلون تتحكم بجيشك، وشلون ممكن انه تحاصر الفيلة او تسحبهم. هاي تبقى يمك. بس الدلهي كحضارة قوية، قوية قوية. تمام. عندهم يصير قوة يعني بالسيطرة على الخريطة مو طبيعية. ليش؟ لأن أنت راح تاخذ السيكرت سايت. تمام. الذهب مالتك ما راح يوقف، راح تجبر المقابلك يهاجمك، راح تجبره. من راح يهاجمك ايش راح يصير؟ راح يقوم يصرف موارده، راح يقوم يترك سالفة أنه يطور أيج لين يدري كل زين. الدلهي إذا وصل وياه أيج رابع مصيبة، مشكلة. تمام. هاي من ناحية يعني الإيجابيات، يعني أختصرها لكم. فئتهم قوية، ترقياتهم كلش قوية. تمام. ويفيدون كلش بالليت جيم، يعني بالنهاية مثل ما نقول يعني مرة ما يعدي 15 20 دقيقة كلش قوي الدلهي. هذا اللي أنصح به إذا أنت تحب تستعمل الدلهي. سلبيات، لازم كل حضارة بها إيجابيات وبها سلبيات. مثل ما قلت لك تطويرات تاخذ وقت، حضارة تحتاج صبر، حضارة أبدا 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 ممارش أبدا. أنت اعتمادك كله بالجيم يصير على هذولي. وينكم؟ تعالوا تعالوا طلعوا لي هنا. اعتمادك كله يصير عليهم. السكولر كلش ضروريين عندك هنا بهاي الحضارة، أنه تستعمله هنا، تستعمله هنا، تستعمله هنا، بكل مكان ممكن تستعمله. تمام. فضروري كلش يكون عندك عدد منهم. حاول تدرس بناياتك كلهن، حاول تدرس بناياتك. التطوير هاي مو تنساها، قلت لك عليها كلش ضرورية. عندك بعدها انه لازم اذا انت مثلا مو من نوع انه تفر السكاوت مالتك داير مدار الخريطة وتحاول تستكشف وتحاول تعرف وتحاول، هاي دلهي مو خيار صحيح لك. اكو حضارات غيرها انا شرحتها، اختارها. تمام. الدلهي ابدا مو خيار جيد. الدلهي اذا انت صح مبتدئ، بس مثلا مثل ما نقول جسر باللعبة انه تحب تشوف، تحب تباوع خصمك ايش جاي يسوي، تحب هاي، استعمل الدلهي. بس إذا أنت تظل هنا بهذا المحيط ما تكشف أي شيء من الخريطة، لا، دلهي مو خيارك. تمام. شو وقت تكون ضعيفة؟ تكون ضعيفة إذا المقابلك راح يلعب عليك رش. شلون يلعب رش؟ يعني شوف أنه أنت بعد دقيقة 9 أو 10 جاب لك فد 10 جنود و15 جندي فد منت أرم وبدأ يحرق بذني. أنت هنا
يعني لازم تكون أسرع منه، تحاول تسوي لك فتح حل بديل وتحاول تتخلص منه، لأن هو هاي غايته إنه يجي يهاجمك حتى يخليك تصرف مواردك، سواء كانت من خشب أو سواء كانت من ذهب، على شنو؟ على البنايات وعلى الجنود اللي شلون ما كان تحاول بس تخلص نفسك. لا ترتبك بهاي اللعبة، تمام؟ أبدا لا ترتبك، لأن أنت عندك بنايات، فمن المستحيل أنه يخلص لك إياها بالبداية. حاول دائما أنه تحصن نفسك. شلون تحصن نفسك؟ أنه أنت جيت هنا بتاخذ ذهب، حاول تخيلك هاي البناية هنا. شنو الفكرة منها؟ أنه أنت الخمس عمال ضامن أنه الخمس عمال راح تختلهم هنا. أوكي، أنت راح تدمجهم، احتمال هو راح يظل موجود أنه يحاول يفلشه أو شيء. حاول تظل تدمجهم أحسن من ما ترجعهم وتوقف على روحك الذهب. لا يعني حاول انه تفهمه، يابا ترى اني لاعب، انت لا عبالك من راح تهجم عليه. اوكي انا راح اعوف هاي. هذا خيار. او ممكن خيار ثاني بديل، انه انت ممكن تستكشف ذهب قريب عليك ثاني غير هذا القريب عليك، ومباشرة تحول عمالك به. هو من راح يباوع يقول لك إيه، شوف ايش سويت بياني، خليته يرجع بقاعدته. فهالشيء كلش ضروري انه لازم تعرفه، وعلى اي حضارة، تمام؟ مو بس على الحضارة. فهذا كان الشرح بالنسبة للدلهي. حضارة كلش حلوة، وكلش أحب يعني ألعب بيهم، لأن هاي الفيلة عندهم فشي مميز كلش حلو. هم طبعا عندهم جنود بقية عادي نفس الجنود العادية، بس يعني ما تلقى، نادرا ما تلقى ناس تستعملهم، اللي ياخذهم على مود الفيلة. فنادرا كلش أنه تلقى ناس تاخذ دلهي وتطلع الفيلة. انت من ماخذهم. والتطويرات مال ايج مثل ما حكيتها، اختار اللي اختاريته لك اني، لان هو هذا الانسب والاحسن، واكثر شيء ممكن يسرع لك لعب. ومثل ما قلت لك، انت من تبدي لا تطلع من هنا السكولر ابدا، لا تطلع من هنا، لان هذا سعره 135 وغالي عليك. ابني هذا الايج وبراحتك طلع من هنا سكولر. خليهم هنا، خليهم هنا بعد اللي عجبك. تجي تبني بناياتك، تختار هاي التطويره اللي قلت لك عليها، اول وحده اللي علامتها سيفين، هي بينت في المقطع. تمام، هاي راح تخلي لك السرعة تزيد 100%. تمام، من ناحية الميليتري بيلدينج. وهاي قلت لك اختار التطويرة اللي انت تفيدك. انا دائما احب اختار هاي، لان هاي 3 دقائق اخليها هنا واروح. تمام، واظل لحد ما اطور انا واصل ايج رابع هي واصلة. اللي هو هذا منه يبدي يطلع لي الفيل. هنا أنا هذا ابني منه 2. اختار مثلا هاي وهاي. الثاني راح تخلي بيه البناء، انت طبعا راح تدوس كليكين عليه، اختار بيه هاي وهاي. اذا تريد مثلا واحدة او اثنينهن. تمام، هاي يعني هم تصير ضرورية، لان انت من راح تسرحها. خل اشرح لكم عليها بصورة سريعة. من راح تسرحها راح يزيد عندك كل شيء سرعته 100%، بس فد وقت معين. بس شلون ممكن هاي السرعة راح توقف؟ مجرد ما يجي سهم مال ارشر اي شيء راح يبطل السرعة مالته. اي هي هاي التطويرة كلش ضرورية. تمام، اللي هي هاي. هذا كان شرحنا الدلهي اليوم. إن شاء الله الحضارات الأساسية ما بقى عندنا بها هواية. بعدها راح نقرر لو نكمل بالحضارات اللي هن ممكن تشتريهن الدي ال سي، أو ممكن أنه نغيره نخليها فقط أقيام. يعني على الحضارات اللي شرحنا بها، مثلا الفرنسية الإنجليزية أو شيء، ممكن جيم أنهم بث لايف، يعني مو بث مباشر، لا أنه أثناء الجيم وأحكي. أو ممكن أنه جيم مسجل وأنا جاي أعلق لك عليه وأفهمك شلون لعبت بيهم مثل الشرح، لأن إحنا ما نغشكم ولا نحاول نغشكم. فلهنا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى عجبتكم حضارة الدلهي، لأن هي حضارة والله من ناحية البناء كلش حلوة، كلش لطيفة، طابعهم إسلامي. لا تنسون تنطونا لايك، تخلونا التعليق، لأن هالشي ضروري. وما أقول لك أنه هالشي جبرا لا ولا غصبا، لا هالشي ضروري. تمام، على مود نكمل بهاي القناة. فشكرا لأنه وصلتوا لنهاية المقطع، ومع السلامة.